عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضم الكبد والحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهارده إن شاء الله هنتكلم عن موضوع حمى التيفويد. حمى التيفويد بينتقل من الشخص المصاب أو حامل الميكروب للشخص السليم. طبعا الميكروب ده بيبقى موجود في البراز بتاع الشخص المصاب أو حامل الميكروب، وبينتقل للشخص السليم عن طريق تلوث الأيدي أو تلوث الأكل أو الشرب أو الأواني أو الحشرات. فترة حضانة المرض حوالي من أسبوع لحوالي شهر تقريبا. الميكروب ده يعني بيبقى موجود في المناطق الشعبية قوي، أو المناطق اللي فيها مية مش نظيفة، أو المناطق اللي هي أساسا فيها حشرات، يعني مستوى النظافة بيبقى منخفض فيها. طبعا الميكروب ده اساسا ما عدناش نشوفه زي زمان. دلوقتي الوضع اتحسن كتير نتيجة وجود مضادات حيوية حديثة، ونتيجة ارتفاع المستوى الصحي عند الناس، والوعي بالنظافة انتشر جدا جدا دلوقتي، وما بقيناش نشوف المرض في مستشفيات الحميات زي الأول. لكن المرض ده اساسا كان ليه مراحل كنا بنشوفها زمان بوضوح. دلوقتي المراحل دي ما بقتش واضحة زي الأول. المرحلة الأولى أو الأسبوع الأولاني في المرض بيحصل ارتفاع في درجة الحرارة. الارتفاع ده بيبقى ارتفاع تدريجي، وبنلاقي إن النبض بتاع المريض مش مرتفع قوي. لما نعمل تحليل صورة دم للمريض دهوت نلاقي كرات الدم البيضاء منخفضة، ونلاقي إن اختبار فيدال سلبي. طبعا احنا ما بنعتمدش على اختبار فيدال في التشخيص، لانه بيدي نتائج مش مظبوطه. طيب ده بالنسبه للاسبوع الاولاني. المريض بيعاني من زي ما قلنا ارتفاع في درجه الحراره، الام في البطن، ساعات بيجيله نزيف من الانف، ساعات بيجيله ترجيع، قليل قوي قوي لما يجي اسهال، لكن في الغالب امساك. في الاسبوع الثاني المريض بيبقى تعبان قوي، درجة الحرارة مرتفعة قوي، والعيان ده ممكن يحصل له نوع من أنواع التهيج، وفي نفس الوقت في بعض الحالات بيظهر زي بقع وردية اللون في الصدر أو في البطن. العيان ده بيجيله تضخم في الكبد والطحال، ولو عملنا اختبار وظائف الكبد نلاقي الإنزيمات بتاعة الكبد مرتفعة. والعيان ده بنلاقي إن الميكروب ساعات بيهاجم مناطق بعيدة عن الجهاز الهضمي، زي مثلا العظم، يجيله التهاب في العظم، او يجيله التهاب في المخ، او يجيله التهاب في الغشاء المبطن للقلب، او التهاب في المرارة، يجيله التهاب رئوي. العيان ده في الاسبوع الثالث بيجيله يعني مضاعفات. بيحصل ساعات نزيف في الأمعاء، أو بيحصل ثقب في الأمعاء، وفي حالة الثقب ده محتاج طبعا عملية، والحالة بتاعته بتبقى خطيرة، لأن ممكن يحصل تلوث في الغشاء البريتوني، وبالتالي يحصل تسمم دموي بكتيري. طيب بالنسبة للميكروب ده احنا يعني عرفنا عنه معلومات كتيرة عن طريق طبعا اكتشاف الميكروب. احنا اساسا الميكروب ده احنا عرفناه في القرن ال18، وابتدينا دلوقتي متوفر بالنسبة له مضادات حيوية على مستوى عالي. احنا كنا الاول بنعالج بكلورامفينيكول وامبسيلين واموكسيسيلين وسيبترين وكده، والمضادات الحيوية دي ما كانتش بتجيب نتيجة، وممكن تكون بتجيب كمان مضاعفات للمريض. وبالتالي احنا دلوقتي ظهر عندنا مضادات حيويه على مستوى عالي، زي السيفتراكسون، زي السيبروفلوكساسين. المضادات الحيويه الحديثه دي بتجيب نتائج ممتازه مع المرضى. في طبعا اهم حاجه بالنسبه للوقايه من هذا المرض هو النظافه. نظافه الايدي، ما ناكلش من مطاعم مش نظيفه، دايما بقدر الامكان ما ناكلش من الشارع، دايما نحافظ على البيت يكون خالي من الحشرات او من الذباب وكده. طبعا احنا كنا زمان قبل اختراع السيارات وكده هو كان في العربيات اللي بتنقل الاكل والشرب عن طريق الحمير والحصينه وكده، وكان بيحصل
تلوث من الحيوانات دهيت وحشرات وكان الذباب كتير، وده اللي كان بيساعد زمان في نقل المرض. دلوقتي الحمد لله الموضوع ده قل كتير عن زمان. كمان الميه دلوقتي بقى تحط لها كلور، وده قلل برضك المرض عن زمان. طبعا دلوقتي في تحصينات للمرض دوت. دي بالنسبة للسياح اللي جايين مناطق يعني منتشر فيها المرض، بنديهم لقاح عن طريق الفم عبارة عن أقراص، وده نتائجه كويسة مش وحشة. وبنديهم برضك نوع تاني عن طريق الحقن، وده برضك نتائجه مش بطالة. ولكن أهم حاجة للوقاية من هذا المرض هو النظافة الشخصية. ده أهم شيء للوقاية من هذا المرض. أنا بشكركم جزيل الشكر، وأرجو أن كنتم تكونوا استفدتوا من الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.